بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ ازيكم يا غاليين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبركة ان شاء الله. عاملين ايه وازيكم كده وعاملين ايه في الساعة دي؟ ان شاء الله تكونوا بخير بإذن الله انتوا كل حبايبكم يا رب. متشكرة على الكلام الجميل يا جماعة اللي وصلني، متحرمش منكم جدا جدا. ألف ألف شكر، ألف يا رب. يعني كل مرة أقول لكم يا رب أكون قد المسؤولية، ويا رب تكونوا بتستفادوا فعلا مني، وربنا هو اللي عالم أنا قد إيه عايزة أفيدكم والله. وإن شاء الله إن شاء الله آه، فيديوهات الكيك اللي هو السبونش البيتي معانا إن شاء الله. طب بصوا هنشوف بس الفيديو، بعد كده هنتكلم مع بعض في حاجات كويسة إن شاء الله. انا معايا هنا يا جماعه كان في الطاسه معلقه لبن بودره. انا حمرتها كده تحمير دهبي خفيف ونخلتها. بص لو ما فيش لبن بودره مش لازم خلاص، يعني هي مش لازم. معايا هنا نص كوبايه الا ربع سكر. تمام، كوبايه الا ربع سكر مطحون ونخلاه. دي الكوبايه يا جماعه اللي بعاير بها، عشان ناس كتير بتسالني. الكوبايه دي موجوده في الدنيا كلها. دي الكوبايه اللي بشتغل بها في كل الفيديوهات. انا شغاله بها على طول. تمام، هي دي اللي انا شغاله بها على طول. خلاص انا معايا كوبايه ونص سمنه. تمام، ساقعه في التلاجة. ما تسيبهاش تجمد زي ما هي اتجمدت معايا كده. برضو من المصداقيه لازم اقول لك ما تسيبهاش تتجمد معاك زي ما هي متجمده معايا كده. بتاعت كده في الضرب بتبقى مش حلوه. وبتعاكس وما بتبقاش ناعمه كريمي كده زي ما بتبقى يعني ساقعه، لان دي سمنه من الزبده. تمام، فهمتوني؟ ما تسيبهاش تجمد معاكي كده. معايا كوبايه الا ربع سكر بودره. خلاص، هنشوف الخطوات مع بعض واحدة واحدة دلوقتي. ومعايا بيضة، ومعايا 3 كوبايات دقيق. هناخد منهم كوباية الا ربع، وربع التاني نصبه شوية لو انت احتجتيه. انا عن نفسي حطيتهم عشان انا عارفة الدقيق اللي بستعمله. هنتكلم مع بعض في كل حاجة. انا هنا معايا الوقت الكوباية ونص سمنة اهوت. شوفوا عشان هي اتجمدت مني قوي. شوفوا بعمل ايه في السمنه يا جماعه، عشان دي مشكله عند ناس كتير محدش بيقولها برضو. فعشان انتم يعني ما تتوهوش وتعرفوا. طب انا بعاير السمنه ازاي؟ بعايرها من العلبه ازاي؟ بعايرها من بتبقى متجمده ازاي؟ انا مش فاهمه. لا انت بتقوم جايبه السمنه، يعني حته سمنه حلوه كده كبيره. تقوم مسخناها على النار، يعني تفك كده من بعضها. وتقوم معايره المعيار بتاعك. انا كنت صورتها قبل كده في فيديو. وتقوم معايره المعيار بتاعك، وبعد ما تعيريها تقوم حطها في التلاجة تجمد تسقع. تمام كده، فهمتوني؟ يعني انا بعاير السمنه. بجيب السمنه احطها في طاسه تسخن، تفك من بعضها. وبعد ما بتسخن بقوم معايره بقى السمنه بتاعتي. فبعد ما سخنتها على النار رحت معايره الكوبايه ونص بتوعي وهي سايحه، وبعد كده حطيتها في التلاجة. خلاص، اهم ادي كده معاكم يعني ضايقتنا على بال ما طولت فيها. على بال ما فضيتها من الكوبايه، لان هي اتجمدت. كان المفروض اسيبها شويه تهدى تفك، وبعد كده اكبها في الطبق. فتمام، انا معايا كده كوبايه ونص سمنه اهوت. شوف متجمده في المعلقه جامد جامد يعني. خلاص، احط عليها الكوبايه الا ربع سكر. سكر، حبه سكر كده. كوبايه سكر طحناها في المطحنه بتاعت هما مطحنتين، واحدة التوابل وواحدة بتبقى للسكر. اطحنيهم. بعد ما تطحنيهم لازم بس تنخليه، لازم تنخليه بعد ما تطحنيه، ده أهم حاجة عشان تحوش الخشانة اللي فيه. خلاص، هكب على السكر اهيت واروح ضربهم في بعض. تمام. انا قلت بقى بعمل بسكوتين، اللي هو بسكوت نواعم. عارفين بسكوت نواعم يا جماعه؟ وهو فعلا كان نواعم والله. شوفوا دايب زي الغريبه، ناعم جدا جدا. انتوا عارفين اني بقول لكم بصراحه والله ناعم جدا. وطعمه تحفه، طعمه تحفه تحفه. عملته لكم النهارده ببيضه واحده، والشكل ما رضيتش اعمله لكم مدور. قلت عشان يبقى سهل في ايد الناس اللي عايزه تعمل ببيضه واحده. احنا بنحاول زي ما اتفقين مع بعض. حطيت عليهم فانيليا. بنحاول نعمل حاجات اقتصادية، بس برضه احنا مع بعض. مش اقتصادية تفشل مننا، اقتصادية بس ناجحة. اقتصادية بس ناجحة. طبعا عملته ببيضة واحدة. ماشي، زي البودافور اللي انا بعمله لكم قبل كده ببيضة واحدة. تحفة تحفة، وما شاء الله ناس كتيرة عملته مبهورة بيه وبجماله. فانا هعمل لكم البسكوت النواعم ده ببيضة واحدة. الجو بارد وعايزين كده كوباية شاي، بسكوتين بتاع. برضه زي ما قلت لكم قبل كده نوفر شويه شراء الجبنه غاليه يعني. يوم كده ويوم كده. نعمل قرصتين بتاع يعملوا شويه في الفطار بس. بدل الجبنه والبيض غالي والكلام ده، نمشي الدنيا. معانا هنا 4 معالق لبن. 4 معالق لبن بس. بصي بقى، عايزه تعمليه بالنشادر. تدوبي معلقه النشادر الممسوحه
في قلب بالمعلقه كده، معلقه ممسوحه تدوبها في قلب شويه اللبن. عايزه تعمليه بيكنج باودر زي ما انا هعمل، اعملي بيكنج باودر. تمام. فيعني عشان بس لو حد سأل، ينفع كده وينفع كده. انا هنا معايا 4 معالق لبن اهوت. خلاص، عايزه النشادر، تاخدي بالمعلقه دي معلقه ممسوحه وتقوم حطها في كده في اللبن وتدوبش. انا بوريكي تدوبي ازاي، وتقوم حطها على على الخليط بتاعك. انا بقى معايا حاطه معلقه بيكنج باودر ممسوحه، حطها على الدقيق. قلبي بقى كده في بعض اللبن، ال4 معالق لبن، على كوبايه ونص سمنه، على كوبايه الا ربع سكر، على البيضه. خلاص. بسكوت اقتصادي جدا وناعم وجميل جميل، هتشوفوه والله الوقت معايا يا جماعه. وزي ما انا قلت لكم، انا ما رضيتش اعمله ان انا الف كده، لان في ناس ما بتعرفش تعمل الطريقه ديت، فعملت لكم عادي بالقمع بتاع بلح الشام. هو لو كنت عملته مدور كانت عمل برضو بالقمع بتاع بلح الشام، بس انا حبيت اعمله شبه بسكوت المحلات بقى. بس هي بسكوت النواعم بتبقى عريضه كده، وبتبقى انتوا عارفين طبعا بسكوت النواعم اللي كان عليه النجوم الكيس الموف ده. هي بسكوت بتبقى عريضه ورقيقه وهش، عامله لكم بالظبط وهتشوفوه. انا هنا معايا معلقه اللبن البودره اهيت. لو مش عايزه تحطها ما عندكيش، ما توقفيش الطريقه يعني. لو عندك وعايزه تعمليها تكون ذهبي عشان ما تغمقش البسكوت، وتنخليها. لازم كل حاجه تتنخل. تمام. تقلبي بقى ببعض كده. ونقلب خالص خالص كده. احنا طبعا يا جماعه لسه مكملين سلسله الاسبونش البيتي اللي ناجح جدا جدا، اللي كنت اتمنى انه يعمل مشاهدات اعلى من كده. والله انا كنت فاكره انه يعمل مشاهدات اعلى من كده، والقناه بقى تبدا يعني تقف كده. المشاهدات برضو مش قوي. طبعا الجاتو اللي كنت عاملاها لكم الشوكولاته والفانيليا، المشاهدات بتاعته مش حلوه خالص خالص خالص. مع ان بصراحه شويه جاتوه بصراحه ولا كلمه. وكان مش مكلف خالص، مش مكلف خالص. اشوف عملت لكم سبونش باتي، عملناه ببطين. يعني شوفوا عملناه ببطين و... وعملناه ما فيش ربع باكو شوكولاته. بصوا كان حكايه. يعني لو جيتي تحسبيه ما صرفش فيك قد كده. وكان جميل جدا، ومع ذلك عامل مشاهدات مش حلوه. عامل مشاهدات مش حلوه. السويسرول اللي عملناه بيضه واحده بتاع اول امبارح، برضو المشاهدات مش حلوه. فيا جماعه يعني انا عايزاكم يعني تحمسوني. يعني انا بعمل لكم، انتوا نفسكم هتحكموا على الحاجات اللي بتنزل على القناه. انتوا هتحكموا على الحاجات اللي بتنزل على القناه. الحمد لله والشكر لله. يعني الحمد لله. الحاجة ناجحة ناجحة جدا، واقتصادية جدا جدا، وحاجات ناجحة في منتهى الجمال. شفتوا الناس اللي جربت الاسبونج؟ حكاية والله العظيم روعة. ما حصلش ولا اتعمل قبل كده. تمام. فيعني عايزاكم يعني القناة تعلى عن كده شوية. شوفوا، ما انا حطيت الدقيق كله، انتم حطوا من ال3 كوبايات الا ربع، ولو احتجت ربع كوبايه حط ربع كوبايه. طب لو حطيت الكوبايه وحسيت ان العجينه سايحه مني قوي كده، حط معلقه دقيق. طب حسيت ان العجينه ناشفه، حط معلقه سمنه كده واضربيها في جنب. مش ما تحطوش بقى في تلاجة ولا حاجه، ومعلقه لبن، واضربوهم وقلبي عجينتك. العجينه لها حلول كتير. تمام. وقلبي كده بقى ما تعجنيش. فيا جماعه المشاهدات وحشه قوي على القناه. على الوضع ده القناه مش هتقوم، ولا هعرف اتقدم فيها خالص. ويعني انا منافستي انا كنت كذا مره والله العظيم كنت هسيب القناه، مش هواصل فيه. دي بسكوتين انا كنت عاملاهم تجربه كده في الفرن. اهمت شايفين، بسم الله ما شاء الله. شايفين الهشاشان؟ بصوا يا جماعه، شايفين الهشاشان اللي في ظهر البسكوته، وشايفين لونه. اللي يقول لكم ما تحطوش في البيضافور بيكنج باودر، ما تحطوش في البسكوت بيكنج باودر، ما تحطوش. لازم بيكنج باودر لازم. يعني ممكن احط ربع معلقه، في مقدار احط نص، في مقدار احط معلقه. المقدار لا اقول عليه اعمليه. البيكنج باودر بيفتح المسامات بتاعت الحاجه، بيفتح مسمات الحاجه. تمام. بيخليها حلوه. يعني انا يوم ما صورت لكم السويس رول في نفس اليوم، يا دوبك خلصت السويس رول ونزلته لكم والله العظيم. وراه على طول عملت فيديو البسكوت النواعم، عشان كان الطلب برضو مني كتير وما كنتش عملته. فانا نزلته الحبايب اللي طالبينه اهوت. يعني والله العظيم شوفوا، ما اكلتش، ما غيرتش هدومي، لحمت الفيديوهات في بعض وصورت علشان انزل لكم فيديو البسكوت. وناس طالبين مني المدلعه والاكلير والدوناتس وحاجات كتير. وعايزه اعمل المخللات، وعايزه اعمل لكم السمنه. يعني في حاجات كتير عايزه اعملها. بس يعني المشاهدات مش حلوه يا جماعه. يعني أنا كنت فاكره فيديو الجاتو ده، فيديو الجاتو وفيديو الاسبونش اللي انا عملته من اول ما عملت الاسبونش البيتي ده. فيديو الاسبونش ده كفايه انه يضرب، يعني يعلى مشاهدات.
يعلى مشاهدات عن كده. كنت فاكره الجاتوه يعلى مشاهدات عن كده، عملت لكم في الصينيه اللي ما عندهمش صاج، ان كانت المشاهدات تعلى عن كده. لا، يعني في تفاهات والمشاهدات بتاعتها عاليه. أنا باتكلم وبتعب وبشرح وبوصل لكم حاجات يعني تعملوها، ودليل ان كل الناس كتير بعتت تدعي لي والله. ايوه، كفايه دعوكم عليا والكلام ده، وما تحرمش منكم. بس برضه عايزه القناه تكبر عشان اقدر اواصل معاكم واقدر اكمل معاكم. على الوضع كده انا مش نافع. على الوضع ده مش نافع. شايفين البسكوت نواعم تحفه تحفه ببيضه واحده. شايفين البسكوته عامله ازاي؟ شايفين شكل البسكوت زي ما انا وريتكم؟ انا عملتها بالقمع عادي كده، عادي، ما عملتهاش مدوره، خليتها لكم كده حلو، تبقى سهله في ايد اللي عايز يعملها. شايفين البسكوته بالتالي بتتكلم عن نفسها، وبيضه واحده. بيضه واحده. انا قد ما بقدر بعمل لكم فيديوهات بقلل من البيض، علشان بس الظروف الاقتصاديه ان احنا نقدر نعمل حاجات ونمشي الدنيا. ان شاء الله حاجات كتير قوي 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 عايزين نعملها. الحمد لله والشكر لله. الحمد لله الكحة مش عايزة تروح أصلا. وعايزين نكمل بقية الاسبونش البيتي في مقادير تانية عايزة أعملها لكم. برضو دي بتدق البيت، ومقادير أكتر مقادير أقل، نفس الاسبونش بتاعنا اللي الحمد لله نجح معانا، والكل عمل ونجح معاه والحمد لله. وعملت لكم الاسبونش للجاتو، عملت لكم للتورت، بشتغل في الصواني ولسه في حاجات هنعملها في الصواني عشان برضو نحل المشاكل كلها. بشتغل برضو ان انا اعمل لناس اللي ما عندهاش المحسن، وناس عايزين من غير بيض، حبايبي اللي بعتولي عايزين من غير بيض عشان هيصوموا الايام الجايه. بشتغل على نفسي في حاجات كتير، فعايزه القناه تكبر عشان اقدر اكمل فيه، عشان اقدر ان انا اجيب خامات واشتغل واعمل فيه. تمام. ادا كده معانا اهوت. شايفين؟ انا والله العظيم يا جماعه، والله العظيم وحياة ولادي اللي بترجاهم من الدنيا، انا ما خدت من القناه جنيه لحد وقت هذا، جنيه ما خدتوش. لاني انا على المشاهدات دي انا ما اخدش، شوفوا التعب اللي انا بتعبه، لسه ما فيش مقابل، ما فيش والله. فانا انتوا لو مكاني انا استمر بقى، اقعد اشتغل واصرف واعمل وما فيش مقابل. ف... عايزاكم تتعاونوا معايا شويه عشان اقدر استمر، عشان ما ازهقش. شايفين بقى البسكوت يا جماعة عامل ازاي؟ شايفين شكله؟ بسم الله ما شاء الله، تحفة تحفة. شايفين اللون؟ شايفين اللون؟ دي بسكوت نواعم. شوفوا الطعم، البسكوتة الرقيقة، لون البسكوتة بصوا بالظبط ما فيش غلطة. والله ما في غلطة. كل اللي مختلف في البسكوت ان انا بدل ما اعملها لكم مدورة عملتها لكم الشكل ده. انا بس عشان كنت تعبانة دور البرد، كنت عايزة اعمل لكم واحدة مدورة برضو عشان برضو تشوفوا شكلها. اللي عايز يعمل كده ما واقفه مش قادره، ما عملتش، لان بقول لكم صورت فيديوهين في يوم واحد فما قدرتش. بصوا مش شايفين البسكوته؟ دايبه جدا وشكلها تحفه. والله كان طعمها والله يا جماعه بصراحه والله العظيم كان حلو قوي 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 قوي. وعملنا بيضه واحده اهوت. يلا بسكوتين كده بقى وشويه شاي كده بالليل واحنا قاعدين في السقعه. وان شاء الله برضه عايزين نعمل، انا ما عملتش معاكم على فكره القرص الفلاحي، برضه عايز القرص الفلاحي الطريقه دي. الشتا يخلص وما عملتهاش. حاجات كتير قوي عايزين نعمل، مش لاحقه والله اعمل لكم الحاجات كلها والله. شايفين؟ جميله قوي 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 ودايبه. بصوا ميزتها بقى، يعني الميزه بقى في كل بقى دي ان هي دايبه جدا، وشكلها دهب، لون الدهب. شوفوا مسمات البسكوته عامله ازاي، زي الغريبه. يا رب يعجبكم ان شاء الله وتجربوه. شايفين البسكوت عامل ازاي؟ يلا 3 كوبايات دقيق وكوبايه ونص سمنه. طبعا عاملين كوبايه ونص سمنه عشان دي بسكوت، يبقى البسكوت النواعم بيبقى ناعم شويه. ولا زبده، هو المفروض بيتعمل بزبده، ما عملناهوش بزبده، ما عملناهوش بكميه بيض زي ما بيتعمل، عملناه بالسمنه وطلع ناجح وجميل. طلع ناجح وفي منتهى الجمال والله العظيم، وطعمه حكايه. تمام. ان شاء الله مكملين مع بعض بقى فيديوهاتنا باذن الله. عايزه الوقت، عايزين بس برضه حاجه رمضان، احنا ما عملناش حاجه لسه رمضان برضه يا جماعه. احنا كده عايزين بقى نشجع بعض كده، وقلنا هنعمل ايه بقى، وحاجه رمضان ما اتعملتش لسه. وربنا يخليكم يا رب ويبارك فيكم. انا حاسه ان احنا خلاص بقينا عيله وبقينا اسره. ان شاء الله انا هطلع معاكم
عشان تشوفوني، هطلع يعني مباشر معاكم عشان برضه تشوفوني بس شويه بس كده. القناه بس يعني قريب ان شاء الله، هو قريب باذن الله. بس القناه بس عايزه القناه بس تقف حب ان شاء الله كده اما اطلع معاكم لايف بقى، عشان تتعرفوا عليها وتشوفوا شكل ايه. ماشي، تشوفوا الشيف دي شكلها ايه بقى، تشوفوني. يا رب بقى ونشوف بقى بعض ونتكلم مع بعض، والفيديو بقى دوت يعلى شوي. تمام. ان شاء الله ناس كتير كتير قوي طالبين عايزين يشوفوني ان شاء الله، والله قريب خلاص. استعدوا هنطلع ونتعرف على بعض باذن الله، عشان تشوفوا شكلي وتتعرفوا عليا وكده، مش كله من ورا الكاميرات كده. تمام. ده البسكوت بتاعنا يا جماعة، ان شاء الله يعجبكم بإذن الله وجربوه. حاجة كده بالليل كده تدفي كده، ولا الصبح كده بسكوتة مع كوباية شاي كده ولا حاجة، والدنيا تمشي. يا رب ان شاء الله يعجبكم. انا اوريكم برضو واحدة تانية اهيت، حبيبتي اللي طلبت مني الاكرير، وحاضر اعمله لكم. والتعليقات والله يا جماعه انا كلها بقراها، والله والله العظيم ما في تعليق بيجي لي على القناه انا ما بقراهوش. لو في تعليق ما ردتش عليه بتبقى بس مشكله في التليفون، ان بيبقى معصلك مش عارفه ارد، ببقى زعلانه جدا والله، ببقى زعلانه. وما تعرفوا ببقى دمي محروق، لان قبل كده قلت لكم الناس اللي بتقدرني وتبعت لي تعليقات لازم من احتراما ليكي كمتابعه ارد على التعليق بتاعك، احتراما كمتابعه ارد على التعليق بتاعك، ما اقراوش كده واسيبه. تمام. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.